السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبدت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه تسليما. مرحبا بكم أخواتي الكريمات في الفيديو تاع اليوم. نخرجوا شوية من الطبخ ومن الكوزينة ونروحوا كما تشوفوا معنا هذه مواد تجميل كما تلاحظوا أخواتي الكريمات. هذه مشترياتي الشهرية، المواد تاع الاستحمام. هذا أول شيء صابون دوف للوجه بالخيار. ثاني حاجة كاين هذه عبارة عن fond de teint، كريمة الوجه. هذه تلقاها بالأرقام، فيها الأرقام حتى 10، من 1 حتى 10. يعني ديريها للبشرة تاعك تولي ما شاء الله. كاين هذا صابون كذلك، صابون الاستحمام، صابون الجمال، رائحته طيبة، ريحة التفاح. كاين هذا زيت الفازلين، زيت الفازلين هذا هو عناية وحماية وترطيب، هذا يوضع على الوجه وكذلك للشعر. عندنا هذا ماء الورد، غسول الوجه، هذا ريحته طيبة جدا، ريحة الورد. عندنا هذا غسول اليدين. عندنا هذا غسول تاع الملابس. عندنا هذه après-shampoing، ريحته ما شاء الله، ريحة الكراميل، ريحته طيبة جدا. شوفوا معنا عاقد كثيف وريحته ريحة الكراميل ما شاء الله. عندنا هذه dentifrice، معجون الأسنان، مسواك، هذا في رائحة منعشة. وعندنا هذا زيت ضد تجعد الشعر، هذا زيت الشعر بالكيراتين، هذا ديريه بعد، ديريه في فروة الرأس ومن بعد تغسلي شعرك، ما شاء الله شعرك يولي ما شاء الله حريري. انا راني جربته يعني عن تجربة. هذه صبيغة اندريا دوتي رقم 100 بال oxydant تاعها، oxydant numéro 30. وعندنا هذا shampoing، gel douche، هذا عفوا gel douche، ريحته ما شاء الله ريحة البرتقال، ريحته منعشة. وعندنا هذا شامبو، شامبو تاع ال bébé، انا نستعمل الشامبو هذا، شامبو تاع ال bébé هذا. وعندنا هذا الشامبو بيزونا، يعني هذو انا لقيتهم باسعار معقولة. هذا مشتريات الشهر. عندنا هذه حبيله تاع الاواني، فيله الاواني هذه يعني ما شاء الله ما تستحقش كاع ديري، تستحقش ديري معها اي مادة، تحكي الاواني تاعك يرجعوا يلمعوا. هذا هو الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله اخواتي ان شاء الله يكونوا عجبوكم مشترياتي هذه البسيطة والرخيصه. هذه هذا الصابون، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. هذا ماء الورد. هذا الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم اخواتي الكريمات. ما تنسوناش اخواتي الكريمات باللايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تنسوش تتابعي الفيديو للاخير. والى اللقاء في الفيديو القادم.